4 الانواع ديال المرق اللي عندنا في الطبخ المغربي، ويمكن لكم ديروا معاها القزبر والمعدنوس، كل مرق واش كيجي معاه وكل مرق التوابل ديالو. الا تبعتي هاد المراحل بنتي اللي عاد بديتي في الطبخ وعاد تزوجتي، غادي تكوني ان شاء الله طباخه ماهره وغادي تفتني الناس بالطياب ديالك. تبعوا معايا المراحل وقيدوا ورقة وستيلو وجربوه غير في ديوركم وغير بيناتكم، وغادي ان شاء الله غتحصلوا على نتيجة هائلة وغادي تحصلوا على مرق زوين ولذيذ بزاف. اول حاجة غادي نوريكم بعدا كاين اللي ما كيفرقش ما بين القزبر والمعدنوس. انا كنهضر على المبتدئات ماشي على العيالات اللي هما صافي تبارك الله تعودوا على الطبخ وداكشي. المبتدئات اللي كانوا كيقراو عاد تزوجوا، هذا هو المعدنوس، كتكون الورقة ديالو خضراء ويعني وقاصحه واقفة على ديال القزبر. القزبر كيكون شي شوية.